السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم مسمن. هنا راه عجنت المسمن البنات. هنا درت كيلو ديال الفينو مع كيلو ديال ال force، هنا باش يكونوا متوازنين بجوج، كيلو كيلو. هانتوما البنات عجنتو، خليتو ترخى مزيان، زدت فيه شوية الملحة وعجنتو بالماء بارد، وهنا كورتو وغطيتو بالميكا. غادي نحتاج حيت هنا البنات غادي ندير مسمن عامر بشحمه وفلفله، ومسمن عادي بالزبده والفينو. هنا احتاجيت الفلفله، بصله، هنا خديت فلفله ليمونيه وفلفله صفراء وفلفله خضراء وبصله وشوية ربيع وشحمه، ودرت عليهم شوية ديال شوية تحميره، شوية البزار، شوية السودانيه، ملحه، شوية خرقوم عرق، صافي. وشحرتو مزيان حتى دبلات البنات. انت كتبان لكم معلكه، صافي. هنا خليتها تبردات. غادي نحتاجو الزيت باش غنقرصو ان شاء الله. انا المسمن ديالي ما كنديرش فيه الزيت بزاف البنات. وغادي نحتاجو هنايا الفينو مخلط مع خماره، خمارة ما درتهاش كلها، درت نص ديالها، والزبده. الفينو والزبده غادي نحتاجو المسمن العادي. انا غادي نبدا ان شاء الله وانتم معايا. بسم الله. سمحوا لي البنات ما بقيتش شاركت معكم شي حاجة ديال الطياب، عندي شي ظروف، داكشي علاش. انا غنبدا معكم بالمسمن ديال الشحمه. بسم الله. كيجي غزاله البنات، كيجي فن. الطريقة اللي قلت لكم كتجي زوينة. كاين اللي كيدير وحده في وحده، انا لا، ما كنديرش وحده في وحده، كندير غير وحده صافي. كتجي زوينة وكتجي محلولة. كما قلت لكم البنات، راه ما كنحتاجش انا الزيت في التكراس بزاف كيف ما كتشوفوا معايا. العجينة مطاوعاني، ها نتوما. هنا البنات انا غادي نكمل ونرجع معكم باش نوريكم الطريقة ديال المسمن بالفينو. نتوما البنات هنا من بعد ما كملت المسمن ديال الشحمه، هنا غندوز المسمن العادي. هانتوما البنات كما قلت لكم ما كنستعملش انا الزيت بزاف البنات في التكريسه. غادي ندير شوية الزبدة وغادي ندير شوية الفينو نخلطها مع نص خمارة البنات. غادي نعاود ندير شوية هنا صافي، وغادي ندير نعاود معكم البنات وحده اخرى. انا الزبدة البنات ما كندوبها ما والو، كنهزها من البواطه وكنديرها، كتجي زوينة البنات. هانتوما البنات صافي، انا غادي نكمل على الطريقة ومن نبدا الطياب ان شاء الله ونشارك معكم. هانتوما البنات انا راه نسيت ما شاركتش معكم. انا قرصت سخنت المقله مزيان، غادي نبدا نطيب. شتي كيفاش كيجي البنات، كيجي محمر وزوين. انا غادي نكمل على الطريقة نسالي ان شاء الله ونوريكم النتيجة ان شاء الله الاخرى ديالو. وما تنساوش البنات تشتركوا معايا في القناة وتدعموني وتضغطوا على زر الجرس، وشكرا لكم بزاف بزاف. هنا البنات قرصتها، تنقرصش البنات بالزيت. حتى normal كندير شوية الزيت من الفوق، غير شويه، صافي. كنبقى نقلب فيها البنات باش كتجي منفوخه. ها نتوما البنات كيفاش كيجي، نتمنى من الله يبان لكم. نتوما كيجي محلول زوين. هنا البنات كنعمر في اتاي، هانتوما كنبقى نقلب، حيت هي ديك الشحمه اللي عمرناها بها هي فاش كيبقى يطيب. هانتوما البنات كيجي منفوخ كيجي زوين. نتمنى من الله يعجبكم، وشكرا لكم على المتابعة البنات. انا غادي نكمل ان شاء الله دوك الكرات اللي باقيين عندي، ونرجع معكم ان شاء الله من نكمل. هانتوما البنات بعد ما كملت المسمن ديالنا، شوفوا البنات كي كيجي مقرمش، نشوف كيجي على مزويناتو. هانتوما سمحوا لي كنحل معكم بيد وحده، نتمنى من الله يعجبكم. هذا هي المسمن دابا ديال الفلفله والبصله والشحمه. غادي ان شاء الله نوريكم المسمن الاخر العادي كيف جا تا هو. نتوما البنات المسمن العادي شوفوا البنات كيفاش كيتنفخ. انا درت جوج مقلات باش دغيا نسالي. تبارك الله كيجي منفوخ وزوين. هنا البنات غادي نكمل، انا وريتكم الطريقة ديالو كيفاش كيتنفخ وكيفاش كيجي زوين، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. ¿Cómo será mi piel junto a tu piel? ¿Cómo será mi piel junto a tu piel? Cardo o ceniza, ¿cómo será? Si he de fundir mi espacio frente al tuyo, ¿cómo será tu cuerpo al recorrerme? Y cómo mi corazón si estoy de muerte, mi corazón si estoy de muerte. Se quebrará mi voz cuando se apague, de no poder hablarte en el oído. Se quemará mi boca salivada de la sed que me queme si me besas, de la sed que me queme si.